Voilà, donc je continue pour l'explication de la troisième partie. Alors, en fait, si j'utilise en fait SPSS pour observer les sorties, si vous voyez, donc je peux en fait avoir une carte conceptuelle dans un espace de dimension euh, réduite. Ou peut-être ça me permet d'observer les regroupements, hein, lesquels j'observe en fait les individus. Ou en fait, je peux maintenant demander qu'en parallèle, j'observe les variables. Maintenant, juste là, on est en train de discuter l'analyse factorielle. Je peux lui demander en fait de représenter la carte factorielle, les cercles de corrélation, et desquels je reprends en fait les variables. Donc, ça me permet d'observer deux espaces. C'est l'espace des variables. L'autre, ça sera l'espace des individus. Le graphique avec, c'est l'espace des individus. Donc là, je peux maintenant représenter les deux espaces, ou observer les deux espaces de point de vue. Avec, je connais l'espace avec. C'est que quand là, on a l'état de rapprochement et d'éloignement, hein, réellement, et desquels je vais prendre, par exemple, le BMW ou l'Audi, par exemple, ou le Nissan ou le Caravelle. هذوما تحسهم دي جروب كي سو ريسامبل وفما لنا السيتروان والبيجو رالي والسيتروان اي اكس سبور هذوما دي فواتور نجم نحطهم دي فواتور بوتيتر يكون اكثر توندونس اللي هما اللي افورت كاركتيرستيك هذوما عندهم توندونس خاطر هذه رالي وهذه سبور هذوما لي فواتور دو سبور وهذوما لي نيسان والكارافيل هما اون تيرم دو لونغور ولارجور عندهم دو ليسباس هذا لي جروب تاع لي فواتور لارج هذا لي فواتور فورت هذا لي فواتور دو سبور اذا كان نحط الفيات اونو والفورد فيستا هما نجم نحطهم كلاس دي فواتور فاميليال دونك نجم نعمل ان بتي ريغروبمون شنو كيفاش قلت لي؟ نعملوا l'analyse factorielle pour نعملوا regroupement segmentation. Bien sûr, hey, ça me permet d'avoir la carte conceptuelle, hey, les cartes, hey, qui nous donne la نجم نقرا regroupement. Femme, bien sûr, techniquement parlant, femme, comment peut-on faire l'analyse? Voilà. Malena, juste, حبيت نوريك قلت لك راهو réellement, ça me permet de faire un petit regroupement. On part en termes de l'espace des variables. عندي دي ديريكسيون en fait قداش عندي من ديريكسيون في البلان réellement قداش عندي من ديريكسيون قداش عندي من ديريكسيون عندي ديريكسيون numéro 1 ديريكسيون vers la droite direction vers la gauche هيك ولا direction vers la gauche lesquels je vais prendre ça هيك et direction vers la gauche ou l'autre direction vers la droite par exemple vers la droite ou عندي direction vers le haut ou عندي direction vers le bas انت مثل اذا كان نشوف نقول لكم ماشي مثلا نعرف نقول لكم ماشي تو دروا à gauche à droite ولا مارش arrière on est d'accord ما نتصورش كان باش تطير نجم نقول لكم ماشي تقول لي ولا باش نطير باش نطلع لفوق اللي كان باش تاخذ اسانسور بيان سور نجم كيك اللي كان اون تيرم دو روت دونك عندك 4 شوا كيك 4 ديريكسيون Oui. ولا فما ديريكسيون نسيتها 4 ديريكسيون voilà اسمعني معناها est-ce que je peux confirmer que plus je tends vers le haut plus je tends vers les voitures de sport hey نجم نقول اللي plus je tends vers le haut plus je tends vers les voitures de سامحني donc لنا plus je tends vers la direction des voitures des sports voilà et plus je tends vers le bas plus je tends vers quoi plus je tends vers les voitures اللي هما عندهم plus de longueur et largeur et plus je tends vers la droite les en rouge plus je tends vers peut-être les voitures اللي هما à forte caractéristique ou plus je tends vers la gauche
plus je tends vers les voitures familiales à faible caractéristique. فهمنا تو في les directions. Oui. كي لو كان نمشي للكارت تاع لي فاريابل اسكو نشوف اسكو لي ديريكسيون صحيحه ولا مش صحيحه هكا هيك وين هي لي فاريابل لوطا الكل فوالا باش قلنا قداش عندنا من ديريكسيون لي لوطا اللي بالاخضر تاع شنو نتاع بلوس ديسباس هكا جو في تروفي الكاركتيرستيك longueur ou largeur موجودة لحظة هذه اللي موجودة الفوق شنو هي؟ اللي باللكحل هي اللي فوتور دو سبور هاكا جو في تروفي لا فيتيس كوم اون كاركتيرستيك كي تون فير لي جروب اللي موجودة على اليمين بالاحمر هما السيلاندر والبويسونس كما قلنا البي ام دبليو ولا المرسيدس هما سو سون دي فواتور ayant plus de puissance, hein? Plus de caractéristiques في كل شيء. وإذا كان عكسها هذوما اللي بالأخضر اللي هما en jaune, ça me donne quoi؟ هذه la direction de quoi؟ إذا كان ما عنديش حتى variable. إذا كان لنا plus de puissance, donc moins لنا de puissance, moins de puissance, moins de nombre de cylindres. On a les voitures اللي هما ما عندهمش puissance كبيرة donc on a généralement des voitures à faible caractéristique ou les voitures familiales oui. moins de cylindres ici donc moins de puissance moins de cylindres فهمنا توا في الجروبمون Oui, monsieur. اما l'avantage قبل ما تسالني اسمعني l'avantage لنا اللي كي تستعمل انت l'analyse factorielle ولا la CP يعطيك الرابروشمون ما بين l'espace des individus l'espace des variables صحيح ولا alors que كي استعملنا الكامينز واستعملنا الميثود هيرارشيك يعطيك ريجروبمون لكن ما يعطيكش الكاركتيرستيك دو شاك ريجروبمون ما لنا لافونتاج نتاع الاناليز فاكتوريال بارابور اللي كي تعمل انت ريجروبمون تعرف لي كاركتيرستيك نتاعو شنو هما مش تريجروبي وتقعد هكاك فهمت صحيح ولا مش صحيح يعطيك الجروب ويعطيك الكاركتيرستيك نتاع الجروب كيما لنا عطاونا الجروب دي فواتور فورت وعطاني اللي اون تيرم دو كوا الفورس اون تيرم دو بويسونس اون تيرم دو سيلاندر واضح لو بوان فور دو لا سي بي بارابور اوز اوتر كونكورون تاعها ونتاع كلاسيفيكاسيون اللي يعمل اناليز على دو ديمونسيون فوالا شكون باش يسالني امنه ولا شكون ولا راوي؟ وي مسيو بربي في الجافو اللي قبل ما ندخلوا باللوجيسيال اس بي اس كيفاش دخلنا الفيو وعملنا كريتير باش خرجنا لي كومبوزونت برينسيبال فهمتيش مسيو تحكي على الديابو استنى لحظه برك استنى يعني تو خرجت خاطرني يعني جوست قعدت نحكي على الكريتير توني مشيت للس بي اس اس باش نوريك اللي نحكي فيه معناها سي اكزيكوتابل اون تيرم لوجيسيال معناها مش حاجه سي لا تيوري معناها وي مسيو فهمت السي اس اس لا انا ما فهمتش كيفاش خدمناه في التيوريك معناها كيفاش حسبنا لي فالور بريف باش عملنا لي كومبوزونت برينسيبال استنى تقول لك انت تو انت تحكي لان قبل ما ندخل قبل ديابو اللي قبل هذه اللي قبل شوا دي زاكس على جينيرا وين تو انت تحكي نزيد نوخر مؤخر برشا ولا ديابو ولا نزيد نوخر فيابيليتي نحكي على الفيابيليتي تو مسيو زيد نوخر شوي الا هنا مسيو وين؟ في لهنا كيفاش طلعنا لي فالور بروبر مسيو كيفاش اخترناهم بعد اخترنا اللي هما الكومبوزونت برينسيبال كيفاش ولوا لنا دو من كنا في 3 ولينا يبي اسمعني هذا ما طلعت بولينوم كاركتيرستيك يعني ولا كيف
هذا طلعته البولينوم كاركترستيك في الكيستيون هذه قلت لك هو ديترمينون دو في مو لامدا اي 3 واضح لنا سي دو كالكول باهي ورتبتهم اني لي فالور بروبر ولا ما رتبتهمش؟ رتبتهم الكبير للصغير معناها احنا جبنا منها ديترمينون في الماتريس كيفاش قلت لي؟ جست معناها حسبنا ديترمينون لنا لا كمان عملنا ديترمينون دو في مو لامدا اي 3 هذاك باش طلعنا البولينوم كاركترستيك ومن بعد كي حطينا البولينوم كاركترستيك هذا يقال زيرو هذا كي حطيناه يقال زيرو مو باش يعطيني لامدا هذه يقال زيرو معناها لامدا يقال 2 تيير ولا هذا يقال زيرو ا فوا بي فوا سي يقال زيرو ولا لامدا يقال ان دومي ولا لامدا يقال زد يقال زيرو فهمنا؟ عندي 3 فالور معناها لنا ومن بعد النومبر دي زاكس ا ريتونير معطيتك 3 شوا قلت لك اني جو شوازي نعمل الكالكول نتاع الموين نتاع لي فالور بروب قداش عندي من عندي 3 فالور بروب كي عملنا الكالكول دو لا موين نجمعهم هذوما 3 ونقسم سور 3 باش نلقى بار اكزومبل 0.38 اللي عندها فالور بروبر اكبر من 0.38 الفا تيت ريتونير قداش عندي من اكس لنا وعندي 3 اكس ولا اكس 1 ومن بعد اكس 2 وكل اكس كانديدا باش يقعد ولا باش يمشي ولا اكس من الموين ناخذوه صحيتك الاكس 1 ريتونور ماهوش ريتونور خاطر 2 تيير هي 0.66 اكبر هذايا هذوما لي زاكس ريتونير اللي بالاحمر والاكس 3 علاش نحيناه خاطر عنده فالور بروبر اصغر من 0.33 دونك اوتوماتيكمون سورا ريجيتي واضح ولا؟ واضح سي بون تعدى وي فوالا دونك لنا فوالا دونك لنا شنو عملنا احنا بالضبط طلعنا لي زاكس ريتونير فوالا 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 جوست حبيت نوريكم لي كريتير معناها conclure concernant la fiabilité. Donc là, on a pu conclure concernant la fiabilité, le gain d'information, comment choisir le nombre des axes. On a choisi selon 3 critères. Critère de Kaiser, les critères ثاني اللي هو la variance expliquée ou la règle de coût. Variance expliquée, j'ajoute à chaque fois jusqu'à ce que je dépasse le 75%. Le critère numéro 3, les règles de coût. Donc le cours change de direction autour stable. Je m'arrête. Que peut-on dire sur le critère de pertinence d'une ACP? Ben, il y a le critère de pertinence. فما deux critères نستعملوهم احنا في les analyses factorielles. Un critère de pertinence. فما اللي تسمى le test de Bartlett ou la signification de Carnot. باش نقولوا بين نسألكم petite question ساعات. لا سي بي تكون فيابل ولا تكون ابليكابل وقت اللي يبدا عندي دي فورت كورلاسيون ولا دي فيبل كورلاسيون وقت اللي فاريابل تخدم اكثر اللي فما دي ليزون اللي فاريابل ولا وقت اللي فاريابل سون انديبوندون نورمالمون فورت كورلاسيون يبدا عندنا فورت كورلاسيون باهي معناها حسب رايك انت with forte corrélation وقت اللي الماتريس دو كورلاسيون est égale ليدونتيتي اش معناها؟ كهذا معناها لي كوفاريونس كلهم ايكال زيرو ها كوفاريونس دو اكس اي اكس جي ها ايكال زيرو ها وقت اللي اي ديفيرون دو جي معناها احنا اون بريفير الماتريس دو كورلاسيون تاعك تكون ايكال زيرو ولا تكون ديفيرون دو زيرو؟ ايكال زيرو ها؟ ايكال زيرو ايكال زيرو احنا نشيرش لي كورلاسيون راهو نشيرش لي كوفاريونس ما يكونوش ايكال زيرو انا ليبوتيز اللي تساعدني دونك بور ابليكي لا سي بي ليبوتيز H1 خاطر بلو اون اي كوريلي بلو لا ريدكسيون اسمعني كي نعطيك اني باغ اكزومبل شوف باش نعطيك حكايه نعطيك اني باغ اكزومبل 3 كولور نعطيك اكزومبل احنا حكينا على الجون والروج كي نعطيك الجون والروج
والنوار اسكو نجم تخرج لي منهم اورانجي وي نجم باهي معناها كي تقول انت كلمه اورانجي عباره قلت روج نوار جو اسمعني كي نعطيك الكولور اسمعني نعطيك الكولور روج والكولور فير والكولور par exemple marche un couleur rouge ou le bleu ou le blanc بقولك خرج لي اورانجي شنو باش يصير؟ ها؟ باش تخرج تنجم تخرج هي حتى اسمعني انت tu vas considérer que le rouge هو الاورانجي حتى ما عندكش الفير ما عندكش الجون بور فهمت؟ معناها انت يقول لك انا خرج لي اورانجي ترجع لي الروج خاطر لي تروا كورور هذوك مي سون انديبوندون دونك احنا دونك حسب رايك انت شنو كل ما يكون فما كوريلاسيون كل ما يكون عندي ان ترافاي ميور ها باهي معناها جو شيرش ا فاليدي لو هاش 1 دان تيست دو بارتليت ما يهمنيش فيه بارتليت شنو كيفاش يفونكسيون اللي يهمني وقتاش نفاليدي الهاش 1 اون تيرم دو بي فاليو l'équivalence de différents zéros. وقت اللي L'équivalence différente du zéro. لا نحكي لك اون تيرم دو تيست ديبوتيز باش ناخذ سينيفيكاسيون دو تيست البي فاليو وقتاش ناكسبتي لاش 1 دون هيبوتيز دان تيست ديبوتيز أما الديبوندونس ما بين لي فاريابل. يعني مكتوبه هي فاليدي سي لا سينيفيكاسيون دو تيست دو بارتيت اللي انفيريور ا 5% لكن ناخذ السوي نتاع وقتاش نفاليدي ديما لاش 1 وقت اللي لا سينيفيكاسيون دان تيست اصغر من 5% ولا اذا كان هو ان تيست دو كي 2 وقت اللي كي 2 كالكولي اكبر من كي 2 تابولي واضح ولا معنا ناخذ تيست اذا كان السينيفيكاسيون دو بوين دو فيو براتيك انت كي تمشي تخدم سو لوجيسيال ما عادش تمشي تستعمل تابل دو تاع الكي 2 لنا الستاتستيك بتاعي سولي ان كي 2 توا سيبوزون اني توا شوف واش معناتها ممكن لازمني chaque fois نمشي للوجيسيال pour que vous pouviez comprendre اني j'avais le résultat suivant تبعوا فيا ولا je vais essayer de lui demander باش نطلب من اللوجيسيال en parallèle باش هو يعمل لي لو تيست دو بارتليت نقول له لن اقرا لي اول تيست هذا شنو اسمه خريني هذاك ايه صحيح دونك لنا باش نقول له اعطيني لانديس دو كامو لو تيست دو بارتليت كيف il va m'afficher هو dans tous les cas اقراوا لي الريزولتا هذه باهي اعطاني سينيفيكاسيون الاخرانيه دو بارتليت زيرو قداش سينيفيكاسيون معناها ناكسبتي الهاش 0 ولا هاش 1 هاش 1 accepter H1 la CP applicable ou مش applicable applicable وقتاش ماهيش applicable وقت اللي j'accepte le H0 donc لنا accepter H1 elle est acceptée ولا elle est acceptée donc là je me retrouve est-ce que je peux appliquer la CP oui je peux appliquer la CP توا اني سامحني في الكا الاخرى الكا اللي يعني باش نعطيه مثلا 6 فاريابل يرجع لي 6 كومبوزونت ما عادش عملنا كيك اذا كان ما فماش ليزون انتر لي فاريابل فهمت دونك لنا ديما اني دونك جو شيرش ا فير لا ريدكسيون جو دوا معناها معناها يكون عندهم ديغري دو ديبوندونس فوالا لو مينيموم دو ديغري دو ديبوندونس كيفاش نقيسها الديغري هذيك نستعمل تيست هذا تيست دو بارتليت ونستعمل الميزور اللي هي تتسمى الكا ام او لازم تكون اكبر من 0.5 هذه طونك هذه سوبيريور 0.5 طونك وقتها لازم جو كونفيرم اللي لا سي بي اكسب سامحني لنا مش اكسبتابل لا ابليكابل دونك لنا لا سي بي
Voilà, donc elle est applicable. On a dépendant. Donc, voilà. ما تقبل كان الوقت اللي يبدا فما دي باز دوني فيهم اون سارتان ليزون سينون الميثود نتاعي ما عادش عندها قيمه فهمت ما تعطيش ان بلوس ابليكابل ما شكون بكري سالني قال لي اذا كان اكزومبل اللي جاوبت قلت لك كاني كيفاش ترجع من ليسباس 10 لليسباس 8 ماهوش كان كبير تنجم تقول خليني في 10 بون ولو حتى تربح شويه باهي اما ريالمون لازمك ترجع من ديمونسيون باهيه الريدكسيون تاعي لازمها تكون كونسيديرابل مش معناها ترجع نقص اكس ولا زوز تقول جو مي سون ساتيسفي دونك وقتاش اني جابليك معناها يبدا فما اون سارتان ديبون دونك سو ريليتي ماهوش كلها انديبوندونت راه جامي باش نلقى لي فاريابل كلهم سون بيورمون انديبوندون فوالا واضح توا اذا كان جو شيرش ا فير لي ليكتور نتاع en termes de Q2 calculé ou le Q2 tabulé معناها ريالمون لنا وعندي الفالور هذه ولا عندي دوغري دو ليبرتي قداش دوغري دو ليبرتي 15 ها نجم نمشي نقرا الكي 2 نجم نمشي نقرا في التابل نتاع الكي 2 باش نقرا فالور شنو يلزمني يعني وعندي دوغري دو ليبرتي ولا دوغري دو ليبرتي هاكا تيغال 15 وعندي الالفا نتاعي قداش ناخذها الالفا نيفو دو ريسك يقالها 5% نجم نقراها هذه في التابل نتاع الكي 2 ولا واسمعني وجينيرالمون وقت اللي الالفا نتاعي سينيفيكاسيون هذه بي فاليو هذه البي فاليو نتاعي وقت اللي سينيفيكاسيون نتاعي ال تون فير زيرو بلو هذه ال تون فير زيرو بلو اون تون ا اكسبتي H1 ou plus le Q2 calculé, elle tend vers plus l'infini. قداش Q2 calculé 176 176 كبيرة ولا صغيرة؟ كبيرة معناها لارج ها صحيح ولا؟ الكي 2 تابولي هذه الكي 2 كالكولي وهذه الكي 2 تابولي قداش باش تطلع 20 30 ها كي 2 تابولي ما تفوتش ل 40 دونك ريالمون منا ولا منا جو في اكسبتي شكون اكبر اون فيت من الكي 2 تابولي من غير ما كلكلت انا كي 2 تابولي يعني تمشي للتابل نتاع الكي 2 تو تلقاو الفالور ماهيش كبيره برشا كي 2 تابولي ما تفوتش ال 40 تقريبا ولا ما تفوتش ال 50 في التابل فهمت هما بيدهم لي فالور نتاع الكي 2 دار ما يفوتوش فهمنا توا في الكونتكست ولا فوالا دونك لنا ما نجم نخدم من فاليدي لو دو كريتير اللي هما شكونهم لو دو كريتير كو شيرش ا فاليدي البارتليت والكا بارتليت والكامو الكامو لازمها اكبر من 0.5 بكري في الافيشاج اس بي اس اس 0.7 تقريبا دونك لنا بو امبورت دونك لنا ما نجمش نكلكلها خاطر اني عندي شانتيون صغير مي جوست حبيت نقول لك كومون جو بو كومون بوتون معناها فاليدي دونك سو ترافاي توا باش نحكي على لي فالور لي فيكتور بروبر ما طلعت لي فالور بروبر ولا دونك لنا اني عندي الفي وعندي هذوما les valeurs propres que je viens de déterminer. Du point de vue calcul, je n'amène la règle que A fois E ou V fois E. Point de vue calcul, il y a V fois U est égal à lambda fois E. فهمنا؟ هذه الرègle. Je يكون عندي un système à résoudre où j'essaie de déterminer كل فالور بروبر باش تعطينا فيكتور بروبر اسوسي انا باش نعمل ا فوا او تيغال لامدا 1 قداش هي دو تير فوا او و جو في اسيي دو رومبلاسي بلوتو الفي لنا في فوا او au niveau de ce stade donc لنا donc je vais trouver v fois u est égal à lambda fois u هكا عوضت ديجا بالفي je vais essayer de résoudre ça en parallèle. Donc, qu'est-ce que je vais trouver? Donc, là, on a juste
je corrige ça. Je vais عندي système en fonction de x, y, z ولا ماشي معناها جوست فاريانس حطيتها وكا معناها v fois u تيجال هكا عوضتها بالماتريس فاريانس كوفاريانس. ما الفاريانس نتاعي عندي ماتريس فاريانس v عوضتها باش نعمل ريزوليوشن تاع سيستيم en fonction de x, y, z باش نلقى 3 ايكواسيون و 3 زانكو كونوم. وهذه جوست لنا هذه خاطر v مش a. Voilà. B. Voilà. Donc là, qu'est-ce que je dois faire exactement? Je vais le développement dans le système de taille. Voilà. Je vais prendre les vecteurs propres. Voilà. Voilà. إذا كان نعوض هذه الفي ولا هذه الفي نتاعي اللي كانت بكري 8 sur 12 يعني صار حطيتها 2 sur 3 ها. وهذه كانت 3 sur 12 ها. فوالا نحيتك ال 1 sur 12 اللي كانت من برا نحيتها وهذه اكس y z ايتيغال هذه لامدا 1 اكس y z. دونك باش نعمل ليني فوا كولون ايتيغال ا 2 tiers de x ومن بعد دوزيام لين كولون ايتيغال ا 2 tiers de y. جوري ان سيستيم ا ريزودر. فهمنا؟ جوري ان سيستيم ماتيماتيك que je cherche à le résoudre. باش نلقى السيستيم هذايا ولنا باش نلقى 2 tiers de x égale à 2 tiers de x donc ça change pas le résultat. واذا كان باش نلوج على الليزون الموجوده ما بين x و y باش نلقى en fait لنا باش نلقى que voilà donc je vais trouver que y égale à moins z وكي نعوض في l'équation numéro 2 باش نلقى z égale à 0 y égale à 0. انا لنا نلقى x quelconque y égale à 0 z égale à 0 باش نلقى x 0 0 نحط x en facteur باش تعطيني le premier vecteur propre هذايا معناها باش نسميه u1. معناها جو دوا تروفي لا كومبينيزون لينيير ما بين الاكس واليغريك والزد. هذايا باش يتسمى لو بريمير فيكتور بروبر. فهمنا؟ هذا سميته u1. Donc il va être appelé le u1 ou u1 ça va être notre premier vecteur propre. Et le premier vecteur propre associé à lambda 1 égale à 2 sur 3. نفس الحكايه باش نعاودها لللامدا 2 اللي هي ان دومي. دونك شنو باش نعمل؟ باش نعمل في فوا او تيغال ان دومي فوا او. Et je refais le même travail. Je dois résoudre ça ou je dois déterminer le deuxième vecteur propre اللي هو سميته u2 هكا 0 moins 1 moins 1 هكا 0 moins 1. Et comme ça je trouve le deuxième vecteur propre correspondant. لأن طلعت الدوزيام فيكتور بروبر. هو ريالمون التروازيام فيكتور بروبر مانيش مستحق له ريالمون. يعني تو حطيته سو فورم دو كيستيون. ديجا ايكال زيرو. ايوه ايكال زيرو يعني باش نطلعوا باش نحط في فوا او تيكال زيرو فوا او. وهيك ولا؟ جوست ا تيتر ديلوستراسيون هاكا 0 فوا او وعلى الباز هذيك دونك جو في اسيي دو ديتيرميني لو تروازيام جوست باش نطلعوا باش نكتب البي وبرا الماتريس دي فيكتور بروبر. هكا طلعت الفيكتور نتاعي هو 0 1 1. دونك اون فان دو كونت طلعت التروازيام فيكتور بروبر. كي نحطهم اكسبريمي بي اي دي فيريفي وطلعت u1 u2 u3 ولا الدي ماني ناخذ لي فالور بروبر نحطهم على الدياغونال ولا يعطينا الدي. هذه ما طلعناها بكري ولا 2 tiers 1 demi ولنا زي 0 والP ça revient à prendre les vecteurs propres u1 u2 هذوما اللي طلعتهم بكري بالريزولوشن تاع السيستم هذوما u3 ونحطهم سو فورم دو فيكتور في وسط ال P. هنا ال u1 وال u2 وال voilà donc لنا وال u3 et comme ça donc j'arrive à obtenir le P وال D. فهمت علاش طلعت التروازيام فيكتور بروبر باش نجم نطلع ال P. On peut remarquer que P est une matrice inversible. Le U1 ou le U2 ou le U3, réellement, ils vont représenter une base. Ou les bases, ils ne peuvent aucun indépendant. Quand on met sous forme de matricielle, ça va donner une matrice inversible. Avec un déterminant différence 0, avec des points de vue mathématiques. De fait, automatiquement, je m'entends le P-1, que je vérifie, et les déterminants de P.
il est différent de 0, égal à moins 2 différent de 0. Et نجم تطلع en fait l'inverse نتاعي P moins 1. طلعت P moins 1 لنا. Et pour quelle raison en fait je détermine هل طلعت la matrice inverse اللي هي سميتها P moins 1 où je peux vérifier et l'élevé نتاعي est égal à P fois D fois P moins 1. عندي ال P وعندي ال D وعندي P moins 1 نجم نعمل vérification de calcul. كي نعمل calcul نتاعي je vais retrouver l'expression هذه معناها P fois D fois P moins 1 اللي هي ال V. واضح؟ ال P هي déterminante على P. شنو هي؟ P moins 1 لا l'inverse de P هي 1 sur déterminant fois transposé de cofacteur. دي كان نستعمل méthode de cofacteur matriciellement parlant. Donc 1 sur déterminant fois matrice de cofacteur. واضح ال B. Les passages mathématiques, donc là, bon, ça se travaille manuellement, mais j'essaie juste de faire l'illustration. J'ai démontré, طلعت ال P, حطيت les vecteurs propres, طلعت l'inverse, اللي هي سميتها ال P moins 1, وضربتها في الدي اللي هي الماتريس دي فالور بروبر على diagonale. وبعد ماني طلعت اليو 1 واليو 2 هو اني جو قداش من اكس ان فيت خديت كومبيان داكس اون ريتونو 2 اسمعني كي يبدا عندي اكس لازم يكون عنده اون ديريكسيون ولا وي كيما روبير اورتو نورمي. علاش تحط في روبير اورتو نورمي ناخذ الاي والجي الاي والجي كي روبير اورتو نورمي تاعنا سا ريبريزونت كوا ان فيت هما باش يعطونا ديريكسيون ساعه هنا الكوتي بوزيتيف وهنا الكوتي نيجاتيف وباش تعطيني لونيتي نتاعي اللي هي 1 خاطر النورم نتاع الاي والنورم نتاع الجي في روبير اوتونورمي est égal à combien en fait est égal à 1 باش تعطيني وحده القيس نتاعي كيفاش راني جيفالو معناها اون تيرم سنتيمتر 1 سنتيمتر لونيتي نتاع وباش تعطيني en fait Donc, pour faire l'identification d'un plan. Hein? Ok. Simone. Oui. Mais, donc, pour identifier un plan factoriel, ils aiment les deux directions là. Oui. Les directions, ils vont être dirigées par U1 ou U2. Ou qui je crois les deux vecteurs orthogonaux. Pour identifier un plan, ils ont deux droites perpendiculaires. Pour identifier un repère orthonormé. Donc, au point, ils ont U1 ou U2 sont orthogonaux. Oui. Les deux vecteurs directeurs. Donc, on doit vérifier est-ce que les deux vecteurs, comme ils sont orthogonaux ou là. De point de vue mathématique, on a le produit scalaire de U1 ou U2. On a U1 transpose U2, c'est égal à 0. Ça confirme que les deux vecteurs, ils sont orthogonaux. Donc, déjà, في le plan factoriel. U2, ils sont orthogonaux. Normé ou non normé, parce que on a un repère orthonormé. Mais on est orthogonaux. هكا orthogonal والنورمي لازم النورم تاع كل فيكتور يكون ايغال 1 معناها ريالمون اذا كان جو في بروندر باغ اكزومبل الفيكتور U1 قداش الفيكتور U1 لقيت 1 0 0 النورم نتاع الفيكتور هذايا قداش مو نحط 1 كاري بلس 0 كاري بلس 0 كاري صحيح ولا باش تطلع ايغال 1 والنورم تاع الفيكتور U2 هي 0 كاري بلس موان 1 كاري بلس 1 كاري باش تطلع ايغال نعمل راسين تطلع 2 الفيكتور الاول النورم تاعو ايغال 1 معناها U1 il est normé والفيكتور الثاني يطلع 2 معناها النورم تاعو راسين دو 2 il est différent de 1 il n'est pas normé donc يلزمني نرجع الفيكتور نون نورمي نرجعو normé خاطر ما نجمش يكون ان روبير اوتونورمي وقت اللي النورم تاعي ديفيرون دو 1 دونك او بوان لنا شنو لازمني نعمل ناخذ الفيكتور
ونقسموا على النورم نتاعو. Donc je dois le diviser sur sa norme. Les deux vecteurs normés de U1 et de U2. كيفاش je dois travailler؟ ال U1 قداش هو 1 0 0 النورم نتاع ال U1 قداش؟ هو 1. معناها كي نقسم من الفيكتور على النورم نلقى نفس الفيكتور اللي هو 1 0 0. ال U2 النورم نتاعو قداش؟ راسين دو 2. باش نعمل U2 نورمي هو الفيكتور على النورم 1 sur racine de 2. Donc باش نلقى 0 sur racine de 2 0 moins 1 sur racine de 2 ou 1 sur racine de 2. معناها من الاخر كومون جو لي ديتيرمين لي فيكتور نورمي. ناخذ الفيكتور ونقسمه على النورم. النورم نتاعو اللي هي الراسين نتاع سي كوردوني او كاري. وكيكا ال U1 نورمي وال U2 نورمي يكونوا ان روبير orthonormés. خاطر مع بعضهم. Donc quand ils sont 2 à 2, les deux ils sont orthogonaux. Donc يكونوا un repère orthonormé. Voilà. Et كيكا donc نجم تطلع اني en fait les deux vecteurs propres normés. juste لنا قبل ما قاش مازال عندنا وقت. donc اذا كان عندي un point في l'espace وعندي un axe dirigé par un vecteur U. Par exemple, supposons هذا le point M. Le point M qui nous projette le M على l'abscisse تعطيني X. وكي نبروجيت ال M على l'ordonnée تعطينا Y. En fait كي نعمل ال M نعمل M transpose fois U. ناخذ ال U مثال par exemple الفيكتور نتاعي اللي هو 1 0. ناخذ par exemple 1 0 هذا نسميه U. وناخذ un فيكتور V لنا هذا نسميه U1. وناخذ un فيكتور U2 اللي هو مثال ناخذها الباس كانونيك اللي هي 0 1. باهي قاعدين نتبعوا معاه. وعندي ان بوان ام دو كوردوني اكس اي كي نبروجيتي على الابسيس نلقى اكس هيك ولا؟ وي. وكي نبروجيتي على الايكغيك نبروجيتي على الاردوني نلقى ايكغيك. كي نعمل ام ترانسبوز ايكغيك qu'est-ce que ça va me donner M transpose Y. Moi, je vais X, Y. Multiplié fois 1, 0. Je vais faire ligne multiplié fois colonne. Je vais X fois 1, X plus 0 fois Y, 0. Je vais X. إذا كان باش نلوج على الكوردوني نتاع الام على dimension 1 هو il suffit باش نضرب الدوني انيسيال نضربها في الفيكتور ديريكتور جو نلقى الكوردوني الجديده اللي هي الاكس باغ اكزومبل. فهمنا في الكونتكست؟ تبعوا فيه ولا؟ الو قاعدين نتبعوا ولا؟ معناها كي باش نطلع الكوردوني الجديده نعمل بروجيكسيون. مازال اقل من دقيقه. نجموا نرجعوا نكملوا ولا ما عادش عندنا وقت؟ شويه زبر دقيقة ولا ما عادش نجموا نستوعبوا. اي خلينا نكمل جوست هذوما كون تاع درجين وكاو 10 minutes. ارجعوا على 10 minutes وكاو وانا شايف.